غير قولوا لي واش غنسكتو على خلاد رباها ولا على اللي يخور جدودنا بجدود وكلاها. ما غيكفيكم معنا الترهيب، ما غيكفيكم معنا قرطاس، حالفين بربي ما غنتفاكو حتى نقبطو الفعام الراس. ما جيت نحس ولا نعيش، جيت نعطيك القنبول، الا ما بقاش تحس بهدرتي يلا تنحى وزول. شي كيخاف من هدرتنا وشي كيخاف من لساننا، ما عارفيناش باللي مدبوحين والازمه اللي مهدرانا. انا المقصح، انا المدبوح، انا المهضوم، انا المواطن المغربي اللي عمقتو جروح نتوم. انا اللي بايعت وتباعيت، انا اللي تيقت وتخاني، انا اللي جبت الاستقلال وعمري بيه ما حسيت. انا اللي جبت الاستقلال وعمري بيه ما حسيت. انا الام اللي مات ولادها في البحور يا ما بكيت. انا الاب اللي رميتو في الحدادة وبولادي ضحيت. انا المواطن المقهور، انا الدرويش المحقور، انا الموجز المضروب، انا المتعاقد المنبوذ، انا الموظف اللي رديتو بالاقتطاع المخنوق، انا الحر اللي مور القريه مشدود، انا الريف اللي كيحلم مزيان الريف، انا الجبل اللي خليتو قدامو غير الكيف. لما تسولني على الثروه شكون اللي كلا فينا المال، شكون اللي مستافد من جوج بحور ومقالي على الرمال، شكون طاح الفوسفات وكسب كاع الشركات، شكون طاح البلاد طحين وباقي كيقلب على الثروه. صباح الخير الشريف، راسي فنا ولا خريف، لكن 40 مليون راه 30 جالسين معاك غير بالسيف. ما غيبقاش الفقر حيت كل شي غيهرب. الهربة 2020.